عليكم اعزائي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ توحشتكم بزاف. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم حتى هو ينال الاعجاب ديالكم كما العاده. اليوم جبت لكم اعزائي المشاهدين واحد الكيكه اللي كتجي على شكل اون تارت. يمكن لك تقدميها ولا تقدموها في مناسبات ديال اعياد الميلاد، حفلات. هاد لا تارت غير مكلفه، مكونات بسيطه وسهله حتى في التحضير. باش حضرت بها هاد لا تارت هادي اللي كتجي على هاد الشكل. الا عجبتكم هاد لا تارت وتمنيتوا انكم نتوما تحضروها، تابعوا معنا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تعرفوا الطريقه ديال التحضير والمكونات اللي استعملت وهذاك المول العجيب اللي ساعدني انني درت هاد لا تارت على هاد الشكل اللي كتشوفوا دابا قدامكم. يلا اعزائي المشاهدين، نمشيو نشوفوا الفيديو ديالنا ونتبعوه من الاول حتى الاخر. فرجه ممتعه. نتلاقاو في اخر ديال الفيديو. لهاد التورته كما كتشوفوا اعزائي المشاهدين كنحتاجوا لواحد 3 البيضات كبار. عندنا واحد الحك ديال ياغورت بمذاق الفاني. عندنا هنا واحد المعلقه ديال الروح ديال الحامض. عندنا واحد الكاس ديال السنيده، كاس ديال الزيت، معلقه كبيره ديال الخل ديال الحامض. كتجي بالمذاق ديال الحامض هاد الكيكه اللي هي شكل طورطه. كنحتاجوا الفورس والدقيق الابيض. عندنا هنا ها هو مغربل. غادي نحتاجوا لواحد 3 الكيسان. الكيسه اللي كنعبر بهم انا ماشي هما الحجم ديال العنبه، ناقصين عليهم شويه. كنحتاجوا 2 خمارات، واحد القبصه ديال المليحه حطيتها هنا ديجا وجدتها في هذا البانيو اللي غنعجن فيه. وبالنسبه للمول كنحتاج لهذا المول هذا اللي كيجي على هذا الشكل هذا، على شكل طبقات. هذا هو المول اللي كنستعمل في هذا الطورط، في هذه الطورطه. وكندهنوه بشويه ديال الزبده. وعندنا شي مكونات اخرى للتزيين تنعطيهم لكم تدريجيا المورا فاش توجد لينا هاد الكيكه ديالنا. دابا اول حاجه غنبداو على بركه الله. غادي نطربوا هذوك 3 البيضات ديالنا مع السنيده مع الزيت مع داك العاشق ديال الخل ديال الحامض مع شويه ديال الروح ديال الحامض ودانون ديالنا. يعني كنخدموا هاد المواد السائله كامله باش كندوزو نجمعوها بالدقيق ديالنا ونخمروا. هنا كما شفتوا اعزائي المشاهدين راني وضعت هنا البيض ديالي وسنيده، كاس ديال السنيده، واحد المعلقه كبيره ديال الخل ديال الحامض وديك القبيصه ديال المليحه. غنطرب هاد العناصر بعدا مزيان ونضيف ليها معلقه ديال الروح، راس المعلقه ديال الروح ديال الحامض وداك الحك ديال الياغورت، وتا هما نطربهم مزيان ونبدا نخدمهم بالزيت ديالنا. على بركه الله نبداو. ها هو اعزائي المشاهدين طربت داك البيض ديالنا كيما وريتكم في الاول مع سنيده. دابا راني ضفت الياغورت ديالنا والروح ديال الحامض، نخدمهم حتى هما مزيان عاد باش نضيف عليهم الزيت. هنا
ها هو اعزائي المشاهدين كما كتشوفوا اللي كنقرب فيه. هنا اعزائي المشاهدين راني طربته مزيان. دابا غادي نبدا نضيف ليه الزيت، وانا كما قلت لكم كنضيف الزيت وانا كنطرب. غادي نبدا نضيف الزيت بشويه بشويه وكنبدا نطرب شويه بشويه وكنطرب حتى نكملوا ديك الساعه نخدموا مع الفورس ديالنا. هنا اعزائي المشاهدين راني طربته كما قلت لكم في الاول. صافي المواد السائله كلها راني درتها هنا وخدمتها مزيان. دابا غنبدا نضيف الفورس ديالنا تنجمع مزيان وندير ليه الخماره. ندير ليه الخماره ديالنا. بسم الله بسم الله. ملي كتشوفوا هنا الكاس اللي قلت لكم راه ماشي ديال العنبه اللي كنعبر به. ندير هنا 3 ديال الكيسان. انا غنخدمهم مزيان نخدمهم مزيان ونتلاقاو اعزائي المشاهدين. بوز باش نخدم، سمحوا لي غندير بوز باش نخدم مزيان ونكمل معكم هذيك الساعه التتمه ديال الفيديو. انا هنا ها هو دا اعزائي المشاهدين راني خدمت الخليط ديالي، ضفت ليه الخماره ديالنا. ها هو كيكون بحال هكا، ما كيكونش ثقيل وما تيكونش جاري. مون كتبان لكم العجينه ديالي دايره الخيط. دابا غنمشي ندهن اعزائي المشاهدين المول ديالنا، المول العجيب اللي على شكل ولا لا فورم ديال التورته ديال الطبقات. غندهنو ونصب فيه الخليط ونتلاقاو. هنا ها هو المول ديالي دهنته بالزبده ورشيت عليه شويه ديال الفورس. دابا غادي نشد الخليط ديالنا ونصبو فيه. كما تنقول لكم ديما تبغيو تصبوا الخليط في المول حاولوا تهزوه حتى الفوق وتصبوه فيه، تصبوا فيه كامل. صافي ملي كتصبوه فيه كتحاولوا تضربوا به هكا شويه باش يدخل الخليط كله يخرج الهواء اللي فيه، مباشره من بعد كدوزوه بالفران يطيب على حساب كل فران. راه كلشي كيطيب كيكه في الفران، كل عارف المده اللي كيطيب فيه كيكتو على حساب الفران ديالو. المهم انا دابا غادي ندوزو ديريكت للفران حتى طيب ونتلاقاو باش نكملوا الفيديو ديالنا. الكيكه ديالنا من بعد ما خرجتها من الفران هي هذه، كتجي على هذا الشكل، كتاخذ هاد لا فورم هذه بهذا الشكل. المهم دابا غادي ندوز باش نسقيها. انا قبل حضرت واحد السيرو اللي هو مصوب من عصير ديال الحامض مع شويه الماء وشويه السكر وجدتهم. غادي نشد هاد الكيك ديالنا غادي نتكها بالفرشيط ونسقيها وندوزو باش نشوفوا التحضير ديال لاصو الشوكولا اللي غادي نصب عليها. هنا كما كتشوفوا اعزائي راني هزيت كاسونه درت فيها واحد العاشق ديال النشا وعاشق ديال الكاكاو، واحد العاشق ديال النسكويك، وغادي نخلطهم مزيان مع واحد الكاس ديال عصير الحامض تنخدمهم مزيان ونسجموا جميع العناصر ونضيف ليهم الشوكولات ديالنا ونصبوا فوق هاد الكيك اللي سقيتها. هانتوما شفتوها هي ملي تسقات شربات ولات كتبان حتى الريحه ديال الحامض من داك الشيء عندي دابا اليوم في الكوزينه طالعه كتشهي. هانتوما هنا اعزائي ها هو ولا عباره عن صوص شوكولا. دابا غادي نزينو به الطورطه ديالنا. هو دابا
غادي نضيف ليه هذاك الشوكولات وغادي نخدمو مزيان حتى تولي لنا لاصوص تنسجم العناصر كلها. وديك الساعه غادي نصبو فوق الكيك ديالنا، وغادي نقادو بواحد سباتول اللي ما عندوش يدير غير معلقه، الظهر ديال المعلقه ويقاد به هذاك الشكل. وديك الساعه نشوفوا الشكل النهائي ديال هاد لاطاخت. هذا هو الشكل النهائي اعزائي المشاهدين ديال لاطاخت ديالنا، كتجي على هاد الشكل. عاد ملي هاد الحبيبات كيطلقوا هذاك السائل ديالهم، ها هي ملي زينتها بالشوكولات صبيتو عليها كامل هذيك لاصوص ديال الشوكولات، زينتها من الفوق بالشوكولات الابيض، درت هاد الحبيبات ديال الشوكولات ودرت هاد الموتيف هكا في التفصيل. كنتمنى ان هاد لاطاخت اللي ساهله وبسيطه وفي المتناول ديال الجميع تنال الاعجاب ديالكم. كما العاده ما تبخلوش لينا اعزائي المشاهدين باللايكات ديالكم، وبالنسبه للناس باقي ما تابوناوش معنا في لاشين كنتمنى منهم انهم يتابوناو معنا باش نعطيوهم ديما الجديد. وشكرا لكم على تتبعكم، الى فيديو اخر ان شاء الله. ها هي لاطاخت ديالنا من بعد ما كنقطعو كما كتشوفوها انتم، داخل معها كلها طياب وكتجي رطبه وغزاله من داك الشيء الرفيع. اوبس غادي نبدا من تحت غطيح ليا. رائعه من داك الشيء الرفيع. مع المذاق ديال الحامض وديال الشوكولات شي حاجه هائله.